اخوان، السلام عليكم. انا القرقاع، انا السلعة اللي عزيزه على الرجال. انا هذا اقوى منشط على الاطلاق، باش نكونوا واضحين. هذا كنصيفطوا فيه بالخمسة بالسته لاوروبا. والله العظيم الا كاين اللي صيفطنا ليه paquet صاينه فيها 15 حبه بحال ما هذه السلعه. يلاه حطيت على الخاوي ديالها، على الخاوي ديال السلعه. هذا عسل ايبيميديوم، هذا عسل ايبيميديوم تركي. دخل لجوجل، كتب عسل ايبيميديوم، غادي تطلع لك الشركة ديالو بال code PAK ديالو. كنعطيك ال original، قلب فين بغيتي وما تحتاجش تقلب. كنهضر معاك صادق، المحل معروف وكنديروا التوصيل لجميع المدن. كاين اللي دا حبه ولا كيدي بالربعه. هذا اقوى منشط على الاطلاق. شي هذا واخا تكون مثقف تحرك ولا باس. اللي ما بغاش الايبيميديوم، لان هذا داخل فيه مواد اصطناعيه، حيت كيسولوا ماشي طبيعي، راه ماشي طبيعي، هو فيه مواد طبيعيه، فيه الايبيميديوم. شنو هو الايبيميديوم؟ الايبيميديوم راه هي العنزه، هي عشبه العنزه. كاين في بعض الدول كيقولها راعي الغنم، ولكن الاسم العالمي ديالها هو الايبيميديوم. لذلك سموا هذه التركيبة الاتراك بالايبيميديوم، سموها على هذه العشبه. وكتحس بالمذاق ديال هذيك العشبه كاين هنا، وهذه العشبه معروفة بالقوة الجنسية وكنبيعوها اللي بغاها. كاين عندنا عشبه العنزه، غير هما دايرين ضايفين لها مواد اصطناعيه وكذلك المادة الحافظة باش تكون مده طويلة ديال الصلاحيه، ودايرين لها كذلك نكهات. وانا déjà كنت وريتكم العنزه. ها العنزه، انا نقرب لكم العنزة اخواني. ها هذه عنزه اللي راه دايرة 2 دراهم للغرام، وباعوها الناس ب 3 دراهم. والله الا كاين اللي شراها ب 5 دراهم. ارخص ثمن تشريها في السوق هو 2 دراهم للغرام. راه كاين هنا، كتحس بالمذاق ديال الناس اللي فايتين واكلين العنزه. الايبيميديوم راه من اقوى الاعشاب العالميه، القوة الجنسية باش نخدم هذا الايبيميديوم. اللي ما بغاش هذا، هذا راه مجرب فعال. واللي ما بغاش بحال هذا ال produit هذا ديال تركيا ديال الشركه، حيت حنا كنديروا السلعة ديالنا وكنشريو كذلك السلعة اللي متقونه ديال الشركات. هذا ديالنا، هذا ما فيش مواد اصطناعيه، ما فيش النكهات، ما فيه حتى شي حاجة الا الطبيعي. المكونات ديالو: الجينسينغ الاحمر، الماكا، حبه البركه، الجرجير، بذور الكرافس، زيت الفجل والعسل الطبيعي. والله على ما اقول شاهد. السلعة باش كنصايبوا لكم، صافي كنشوف شي حاجه، كنوريوك السلعة بعدا. راه كاين اللي داو طيحناها. ها ها باش كنخدموا. الكذاب ملعون. هاد الكرتونه مخلصة ب 10000 درهم، اقسم بالله باعتها محمد. الا هاد الكرتونه مخلصة ب 10000 درهم ديال الجنسين. قرا على الجنسين حتى هو، وكنبيعوه حتى هو. اللي بغى الجنسين ها، بغيتي غير 50 غرام هو اقل عدد نبيعوه، بغيتي 100 غرام، بغيتي نص كيلو، بغيتي كيلو بحال هذا. ها باش كنخدموا لك الاخوان، ها باش كنخدموا معاكم. ها الماكا، كتسالي كرتونة كنجيبو كرتون. ها السلام، قرا على الماكا تاعي. هانت عرفتي الريحة ديالها، يا سلام. ها باش كنخدموا لك اخالي. شوف السلعة كي دايرة، شوف شوف، اللهم بارك. كنبيعوها حتى هي، اللي بغيتي فيها، بغيتي كيلو، بغيتي رابعه، بغيتي اقل عدد هو 50 غرام. ها باش كنخدموا لك الاعشاب ديال القوه، ديال الفحوله، ديال الرجوله. وبحث على الماكا وشوف الفوائد ديالها الصحة ديال الراجل. وريناكم الماكا. هانا ها الهيليوم، ها الكرتونه ديال الهيليوم، هانا ها الهيليوم. داك تسحب من داك النوع اللي حاط لك جوج قرعات، جايب رابعه ديال العشوب وبارك يترعد تما. السلعة الاخ، راه فلوسي صدقوا فلوسك، وماشي كنهضر معاك صادق. فلوسي سبقوا فلوسك، كنحطهم صحاح وكنجمعهم بالدرهم، راه كنحطوهم صحاح في هاد السلعة الشريف. راه اعشاب هادي. داك تسحب لي كنبيع لك الخزامه وفليو واليازير، داكشي ديال العطاره الشريف، مع احترامات للعطاره. ها انت اخي، انا كنجيبو لك اعشاب ديال الكرام، كنجيب شي حاجة باش غتدعم الصحة ديالك. ها الشريف، شوف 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 شوف، انا عمرك شتي هاد الخارج. شوف السلعة كيفاش دايره، شوف العشوب كيفاش دايرة، والثمن، الثمن كنهضر معاك على الثمن. شوف السلعة كيفاش دايره، شوف شوف الهيليوم، شوف شوف اش غنعطيك. شوف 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 شوف، سرع عويناتك، حتى المليح راه باين باين المعلم باين. شوف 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 اش كنعطيك. شوف، عندك تصحابني جايب لك رابعه ديال العشوب مخلطه مصايب فيها اربعة القرعات وغادي نجي نبدا دايرهم. راه كنجيبو الكرتون، كرتونة مخلصة ب 5000 درهم، ب 6000 درهم، ب 10000 درهم. الهيليون واحد المساله، بزاف ديال الناس كيقولوا لي واش الهيليون هو الصفد الموصلي؟ لا، كيختلفوا ولكن كيتشابهوا. انا غنوريكم الصفد الموصلي تاعو. ها هما كيتشابهوا، غير الهيليون العود ديالو غليظ شويه. ها انتم الاخوان، هذا الهيليون، هذا الموصلي. الموصلي رقيق شوية العود ديالو، هذا العود ديالو غليظ، لكن هما كيتشابهوا في المذاق، مختلفين شويه، وفي الفوائد راه تقريبا بحال بحال الصفد الموصلي. جهودنا متواصلة لإرضائكم، نحاول قدر المستطاع. تلبية رغبات الزبون وجعل رغباته تتحق في واجهة لطالما كانت من رغباته. والآن نترككم لمشاهدة عملنا. شكرا لحسن المشاهدة والاستماع.